بهيدا ال exercise بدنا نفتح اجرينا شوي صغيرة عن بعض، ننزل ركابنا، بنحط ايدينا بهالطريقة وبنبلش منعلي. نرجع بس تنوطي، ما بننزل عن مستوى كنافنا بكتير، نجا.